هلوز بالموز حبايبي الجوز. بعيدا عن ان عيني محمرة شوية بس تقريبا فرط حركة معرفش، عشان نخش في تفاصيل كتير. جاي النهاردة احكي لكم روتيني اليومي. هو مش روتين، هو ستوري تايم. النهاردة انا زي اي يوم طبيعي بروح الدرس، ده الطبيعي. فالنهاردة الحمد لله لقيت مشروع واقف في سكتي، فانا قلت بقى ايه، هركب المشروع دوت. ومشروع يعني ميكروباص، انا بس في اسكندريه فاولها مشروع. طبعا محدش هيفهم اللي انا بقوله دوت او هيفهم الشرح اللي انا بقوله غير اللي ساكن في العجمي بالتحديدا، يعني من اول 21 لحد البطاش كده. دلوقتي انا يعني لما باجي اركب انا بعدي على الهانوفيل، بعدي على الحديد والصلب، بعدي على النموذجيه، على كل الحاجات دي. فانا طريقي معروف جدا، انا باول ما بركب العربيه انا بفضل ماشيه ستريت كده اهو لحد ما اوصل المكان اللي عايزاه. يعني ما بحوتش يمين، ما بحوتش شمال، ما طرش، مش يعني ما بروحش في حته. فواي اصودف ان انا ركبت بعد 3 دقايق كده بالظبط، 4 دقايق، الاقي الراجل السواق بالمشروع كله بيحود على مكان اللي هو زواق كده، والزواق ده يعني طويل جدا، اللي هو اكنه نفس المسافه اللي انا بمشيها في العادي. فانا استغربت، انا كده شكيت ان انا ركبت غلط. فبرضو من كتر الصدمه على الكسوف انا ما فتحتش بقي غير في الاخر. فانا كل ده، وكمان المكان اللي احنا الزواق اللي مشينا فيه ودينا على مكان واسع كله عباره عن حطام، يعني حطام يعني الشارع فاضي، هو مش شارع كمان، هو مكان غريب كده شبه الصحراء، ماشي بينا في صحراء. يعني انا في اسكندريه، ايه اللي جابني الصحراء؟ يعني وصلت لحدود ليبيا ليه؟ فطبعا قاعده عامله كده وبهز في رجلي بقى وباكل في صوابع رجلي وخلاص انا مرعوبه. وهنا شكيت ان انا مخطوفه، وكمان انا مفيش حد جنبي، مفيش ست توحد ربنا في العفو، مفيش ست توحد ربنا موجوده غيري، الباقي كلهم رجاله يعني قد ابويا كده او اكبر كمان. فانا طبعا على اعصابي وكمان مش لاقي حد اساله. فطبعا خلاص بقى انا شويه كنت هدمع، فانا بصيت جنبي كده قلت عمو هو احنا فين؟ فقال لي ما تخافيش يا ماما، هو بس حاول بينا على يعني مكان تاني علشان الشارع اللي احنا بنمشي فيه كمين بس. فاللي هو قال لي انا شايفك انتي متوتره، ما تخافيش. فانا حسيت ان انا فعلا كنت ساعتها متوتره. يعني شوف سبحان الله، انا ما كنتش عارف ان انا متوتره غير لما الراجل قال لي. يعني لو الراجل ما قاليش انا ساعتها ما كنتش هبقى متوتره عادي، يعني انا كنت باكل في صوابع رجلي عادي. فالمهم بعد ما سمعت كلامه ده برضو فضلنا ماشيين، قعدنا بتاع نص ساعه ماشي كل ده. اي نعم بمشي نفس المسافه دي في اليوم العادي، بس سالت برضو تاني قلت له عمو واحنا فين دلوقتي؟ قال لي يا بنتي استهدي بالله والله لسه مش خاطفينك. فانا بصيت للراجل كده قلت له على فكره انا ما بخافش، انا جاي اسالك بس يا عادي يعني. طبعا ما قلتلوش كده يعني بس بجد انا كنت شايله كميه رعب لدرجه ان انا ماشي اول ما نزلت من العربيه وصلت المكان اللي انا هو بالظبط مفيش تغيير. فنزلت وعادي جدا، ومع ان انا كنت واخده الصدمه قوي، واللي هو انا كنت هتخطف بقى، كنت عامله حسابي بقى وهكتب وصيه في هطلع كشكول واكتب وصيه وخلاص بقى جبت اخري. بس الحمد لله يعني ما اتخطفتش. فانا خلاص نزلت ورحت الدرس وجيت من الدرس. وانا مروحه طبيعي في العاده انا بمشي مش بطير. فتصودف البني ادم شاهد ان في ناس تعرفها، لو يعني في ناس تعرفني غير امي وابويا. فوانا بتمشى عادي في واحده وقفتني كده في 3 ثانوي، جت سلمت عليا واتصورت معايا وحضنتني، وكل ده كنا واقفين في الشارع في نفس يعني في نص الرصيف. وكان في عمو كبير قد ابويا كده مثلا، كان ساند على عربيه بتاعته بيتكلم في التليفون، وفي عيل تاني قد البنت اللي هي بتكلمني يعني وساند برضو على جنب في حته تانية. وكل ده احنا كنا في نص الرصيف يعني، ومش عارفه ايه بتسلم عليا وبتاع، وانا كنت مبسوطه بقى. فقالت لي الله انتي بتضحكيني قوي بتفرحيني قوي. فهي او مسافه ما مشيت من هنا ثانيه الراجل مره واحده ساب المكالمه، الراجل الكبير قال لي على فكره انتي بتضحكيني قوي. فانا قلت له ايه ده؟ والله العظيم انا قلت له ايه ده، اللي هو انت في ناس كبيره بتتابعني اصلا، اللي هو يعني أنا انت تعرفني يا عمو. فانا مسافه ما قلت ايه ده انت تعرفني ومش عارفه ايه، الاقي الولد اللي ورايا بيقول لي ايوه هي كمان بتضحكني. اللي هو ايه ده؟ خدت الصدمه بقى، اللي هو والله العظيم الموقف مشي كده بالظبط، اللي هو انا قلت ايه ده بعدين قلت ايه ده، خدت الصدمه قلت شكرا ومشيت بس. فبجد انا لو حد قد عمه بيقول لي انتي بتضحكيني قوي، انا فخوره بنفسي ان انا برسم ابتسامه على وجوه الاخرين. بس مين يضحكني؟ عادي انا بضحك نفسي برضه. فبجد انا مبسوطه وبس. باي.